قبل ما نبدأ حابة أشكر تعليقاتكم الحلوة على الفيديو اللي فات، خاصة إذا حابين تعليقكم يظهر في الفيديو الجاي فأنا باخد أول 3 تعليقات على الفيديو أول ما ينزل. وعلشان تكون لكم الفرصة في كده ما تنسوش تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس وكمان تحطوا لايك كبير للفيديو. الأول فكرة أنا عن نفسي كنت بعملها كتير وأنا صغيرة، هنبتدي نعمل إطار في الورقة، بعد كده هنعمل خطوط عشوائية داخلة في بعض، وهنبتدي نملي الفراغ ده بخطوط. هتطول معاكم شوية فهاتوا مشروب مفضل واسمعوا ميوزك وكملوها. حاولوا تنوعوا في الخطوط، مثلا خطوط كده فوق بعض زي ما انا عاملة، او مثلا خطوط مستقيمة جنب بعض، او خطوط ويفي. هي فكرة قديمة نوعا ما بس حلوة يعني، شكلها النهائي بيكون حلو، خاصة مثلا لو استخدمتوا ألوان مختلفة وانتوا بتعملوا الخطوط دي برضو هيدي شكل مختلف. ودي بالنسبة لأول فكرة. تاني فكرة جات لي هو ان انتوا ممكن مثلا تتدربوا على خطكم بالانجلش، ان انتوا تحسنوا خطكم بالانجلش. في فيديوهات كتير على النت على اليوتيوب يعني ازاي تحسنوا خطكم بالانجلش، حلوة. انا عن نفسي استفدت منها وحسيت نوعا ما ان خطي اتحسن في الانجليش، فدي حاجة كويسة يعني وممتعة في نفس الوقت. تالت فكرة فيها تحدي شوية، وهو ان انتوا تكتبوا بايديكوا اللي انتوا مش بتكتبوا فيها في العادة. مثلا لو انتوا بتكتبوا بايدكم اليمين فاكتبوا بايدكم الشمال، لو انتوا بتكتبوا بالشمال فاكتبوا باليمين. الموضوع مستفز لكن استفزازه ممتع، مش عارفة ازاي. ممكن برضو ان انتوا تتحدوا اصحابكم، يعني تكلموا اصحابكم او تعملوا تحديات مع اصحابكم وانتوا تكتبوا حاجة معينة بالشمال. ممكن مش بس بالانجليش، ممكن تكتبوا كمان بالعربي، يعني حاولوا ان انتوا تنوعوا وتتسلوا. رابع فكرة هو ان انتوا تعملوا ديكور للأوضة بتاعتكم، يعني تغيروا من جو الأوضة شوية. هتلاقوا أفكار على موقع بنترست على النت. لو حابين انا عاملة فيديو عن ديكور الأوضة فهسيب لكم الرابط بتاعه في الوصف، او هتلاقوه طالع فوق كده فشوفوا. واخر فكرة هو ان انتوا تجيبوا الستيكرز دي، هتلاقوها بتتباع في المكتبات. انا ملقتش الدواير بس لقيت المستطيلات، بس يعني جيبوا اي شكل انتوا عايزينه، وهتبتدوا تجيبوا الالوان وتلونوها درجات مثلا او لون واحد. حاولوا تنوعوا في الالوان وكده. يعني نوعا ما مسلي وحلو جدا في الجورنال برضو. يعني لو انتوا بتكتبوا جورنال او بولت جورنال فحلو ان انتوا تحطوا حاجة زي كده فيه، خاصة ان موضوع الستيكرز ده منتشر في الجورنالينج وكده، فحلو يعني. ممكن بعد ما تخلصوا تلوين ان انتوا ترسموا عليها لو حابين. ودي كده كانت افكار فيديو النهارده، ان شاء الله تكون مفيده. وعايزاكم تكتبوا لي تحت في التعليقات رايكم عن مقدمه الفيديو ده ولو حابين اعمل منها اكتر. وبس ده كان فيديو النهارده، اشوفكم في الفيديو الجاي.